اخي ما راح جاوب، ما بدي اجاوب. يا اخي بدك تجاوب على السؤال. اخي ما بدي جاوب. يا اخي بدك تجاوب على السؤال. ما بدي يا اخي. اخي اشرح، دخلني نروح على بيتي، انا زلمة عندي قلب، ها تعمل لي مشكلة صغيرة. جاوب على السؤال. ماني ما بدي اجاوب. جاوب على السؤال. ما راح جاوب خيو. اخي روح، الله معك انت. مرحبا. 100 اهلا وسهلا. هلا. كيفك؟ 100 اهلا وسهلا فيك. ان شاء الله بخير. نحمد الله ونشكره. هلا. شلون الاجواء معك؟ والله الحمد لله، شغل الحمد لله، الله يرزقنا ويرزقك. مروق؟ لا تمام تمام، ولا احلى من هيك. طيب شايف البسمة؟ حسألك سؤال. اسأل. واذا عرفت تجاوب عليه بتربح جائزة. تمام، يا سلام. يا سلام. جاهز؟ يا سلام، انا ديبك لعيونك. لعيونك. طيب، ما هي عاصمة النمسا؟ النمسا، صدع جغرافيا فورا يا زلمة، عمل لك شي شغله هيك صغيرة. عم بسألك سؤال جاوب عليه يا عمي، الله يرضى عليك. ما هي عاصمة النمسا؟ النمسا كيف؟ كيف؟ عاصمة النمسا كيف؟ ايه okay مويه. طب خيارات، دبرها من هون من هون. سؤال ثاني. طيب تفضل. ما هي أسرع المخلوقات البحرية في العالم؟ بطريق. ما هو كمان؟ اهو عينا. يلا عمي يلا. بطريق. اخي مو البطريق. طبعا الحوت مستحيل لانه ضخم. ذكي كثير كثير ذكاء. جاوب على السؤال عمو، مالي رح جاوبك، ما مشكلة، بس عم جاوبك هاي بدك. يا اخي جاوب على السؤال والله. طيب تكرم. طيب ما خيارات، خيرها. ما عندي خيارات. جاوب على السؤال. لا طب دبرها من هون من هون. جاوب على السؤال. اسرع واسرع مخلوقات يا عمي جاوب على السؤال. ركاد بركاد ايه، اما بالبحر احنا بنسبح بحر ما نسبح بحر. ما هو اصغر مسجد في العالم؟ اصغر مسجد بالعالم؟ والله هاي ما بعرفها، هاي اكذب عليك انك ما بعرفها. حتجاوب على السؤال ولا لا عمي؟ رح اجاوب بس ما اسالني سؤال منطقي منطقي يا عليك. اصغر مسجد بالعالم، انا بسالك سؤال لازم تجاوب عليه انت لحالك. لا راسي انت بجاوبك، انا بجاوبك بس اللي ما يعني سؤال انه ما عندي اصغر مسجد بالعالم او لازم لحالك تعرف. قل لي مثلا اسرع المخلوقات بالبريه، ممكن يا اخي النعامه فرضا سريعة، الفهد اسرع. هلا ممكن انا اسئلتي مختصره بصراحة، فجاوب عليها الله يرضى عليك. يلا. والله يا اخي ما بعرف شو لك، ما بعرف هي، ما بعرف. ما في تطلع من هون حتى تجاوب على السؤال. والله عال ولا كمان شوي شغله غصب يعني. لا مو غصب. ما مشي حالك اخي. يا اخي مو غصب. يعني قلنا اهلا وسهلا فيك وتكرم عينك بس مو على عيني غصب يا اخي. على عيني وراسي، جاوب على السؤال. انت نسيت السؤال. نسيت السؤال. بعد لك اياه. عيده. ما هو اصغر مسجد في العالم؟ والله ما بعرف. ما هي اسرع المخلوقات البحرية في العالم؟ اسرع المخلوقات انا بعرف البطريق، البطريق لانه سريع كثير. لا مو البطريق، حتى هو بحري كمان. جاوب جاوب يلا، انا محترم حالي لانه قرفان وعايف. انا شايفك رح تعصبني الي كمان. لمين؟ الي. لا لا ما بعصبك الك، عم لك جاوب على السؤال، ما بدك تربح جائزة؟ يعني انا حامل لك شيء ما بدك تربح جائزة؟ طبعا بدي اربح لك سؤال بس قل لي شو يعني سؤالك يا اخي، يا اخي مشان النبي يا اخي، لا فهمني سؤال منيح يا اما الله اعلم. خلينا ناخذ عصب. يا حبيبي يعني بعد هلا بضحك انا، بس شوي ثاني بتطلع الجنونه. تطلع مجنون. طيب جاوب على السؤال، اذا بتريد جاوب على السؤال. اخي ما راح جاوب، ما بدي اجاوب. يا اخي بدك تجاوب على السؤال. اخي ما بدي جاوب. يا اخي بدك تجاوب على السؤال. يا اخي. اخي اشرح، دخلني نروح على بيتي، انا زلمة عندي قلب، ها تعمل لي مشكلة صغيرة. جاوب على السؤال. ماني ما بدي اجاوب. جاوب على السؤال. ما راح جاوب خيو. اخي روح، الله معك انت. ايوه الله معك، يلا يلا روح اخي بطلت. طيب ليش عم تتفوشدي شو؟ بطلت خيي، شو بدك تعمل يعني؟ طول بالك، طول بالك. شو بدك تعمل؟ طول بالك، طول. هلا بدك تجاوب على السؤال ولا لا؟ يا اخي لا. شو؟ نحن نعتذر منك، حبينا نشوف ردة فعلك وبس، لا تواخذنا. يعني سؤال اسئلة منطقية. 100 اهلا حقك علينا. اهلا وسهلا فيك. حقك علينا، عندك مانع نعرض الحلقة؟ لا 100 اهلا وسهلا فيك. عندك مانع؟ لا لا لا. جاوب على السؤال. خلص. تفضل. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا.